صدى الملاعب، أسايس إبراز من الرياضة، جولة في الميادين الرياضية من إعداد القسم الرياضي براديو بلوس. كيف عزانين، السلام عليكم ورحمة الله. تكريتي نيرا ونتيني مرحبا صدى الملاعب ودمي زوار ديك ما ابراهيم مسدار ودمي السينار كيسيتي الضيف نبكي نغصد يقات قماتنا السي الفاطمي، ومن لا يعرفه الفاطمي التوسان غمسو براز كرة نضار ميدان كرة القدم. الفاطمي هداف تاريخي لفريق حسنية أكادير، لاعب دولي سابقا، يعني لعب اللي كفاني الحسنية أرديميك لاعب الفاطمي. بالمناسبة بغينا نتذكروا مع السي الفاطمي تاريخ بعض المحطات من تاريخ فريق حسنية أكادير، خصوصا في الحضور ديال الهداف ديالنا السي الفاطمي اللي معنا الآن، اللي تنرحبوا به من استوديوهات راديو بلوس أكادير ومن القنوات ديالنا. إذا مرحبا بك السي الفاطمي. بارك الله فيك السي محمد والكاش، وكنشكرك بزاف على هذه الدعوة. شكرا. وحنا سيدي عند حسن تنظن باننا غادي نكون عند حسن ظن المتتبعين لهذا البرنامج. شكرا السي الفاطمي. بالمناسبة بغينا نجيو في الهضرة من النقطة الاولى. نعم. يعني امتى تلعب السي الفاطمي مع الحسنيه، او امتى جاء الاكادير انضم للحسنيه؟ هذا اولا الاسم أوبيبا هو اللقب. نعم. أوبيبا الفاطمي. أوبيبا، نعم. أوبيبا الفاطمي المزداد سنة 1950. خمسينية. جيت سيدي أنا كنت كنلعب في القلعة في troisième division. قلعة السراغنة. قلعة السراغنة، troisième division. وكان عندي الأخ ديالي هنايا أوبيبا عبد الرحمن اللي كان كيقرا في يوسف بن تاشفين. وكان ساكن هنا في طالبرس حدا الجامع الكبير. اللي كان فيه السي الحسين الله يرحمه. جيت عنده وقال لي، وباقي كنعقل، جيت عنده في رمضان. قال لي انت دابا كتلعب مع القلعة، علاش كاينين فراقي هنايا في deuxième division سميتو بحال الحسنيه، بحال الرجاء، بحال انسكان، علاش اللي ما تمشي تريني مع شي وحده؟ قلت له ايه وعلاش لا. كانت الاربعاء قال لي غادي نمشيو لانسكان. مشينا لانسكان. ترينيت مع انسكان، درت معاهم l'échauffement وكل شيء. داروا جوج د الفراقي. اش من لعب بعد هذا؟ هذاك 69 70. 69 70. داروا هما دوك les matchs de préparation، l'équipe A مع l'équipe B اللي غادي تلعب نهار الأحد وسميتو. قال لنا حنا المدرب انا ذاك ما بقيتش عقلت على السمية ديالو شكون هو اللي كان. قال لنا حنا واحد الخمسة نتسناو، مشينا تسنينا من ورا سميتو. لعبوا كملوا الماتش، ما دخلتش، ما عيطش ليا كاع باش ندخل. المدرب. المدرب. ما عيطش ليا باش ندخل كاع تماما. نعم. بقى ماشي فيا الحال شي البطاش، شوية. لا ماشي البطاش ديك الساعة، لا. ماشي البطاش اللي كان البطاش الله يرحمه كان شد الحسنيه. نعم ديك الساعة. انا جايك الهضرة. جيت لعند الحسنيه le lendemain الخميس. مشيت لقيت شيشة الله يرحمه. شيشة. شيشة الله يرحمه ديك الساعة هو كاين مع الحسنيه مع ال comité technique. مشيت هضرت مع المدرب، قال لي ما كاين حتى شي مشكل. ارسلني عند شيشة، دار لي l'échauffement، سير من هنا، هادي. درت l'échauffement. المدرب ديك الساعة بطاش؟ بطاش. بطاش. بطاش هو اللي كاين عند الحسنيه ديك الساعة. قال لك سير عند شيشة. قال لي سير عند شيشة يدير لك l'échauffement. هكاك. قلت له واخا ما كاين حتى شي مشكل. دار لي l'échauffement شيشة الله يرحمه. deuxième mi-temps دخلت. دخلني سميتو ديك الساعة كاين باقدور، عبد السلام النبو، عبد السلام. غير هما ياك. غير هما. بارك الله. يعني كان خاصك الفردي لا غتشد البلاصة ياك. البلاصة ديالك. المهم ما عليناش، داز ديك la mi-temps مزيان. Par la suite. جا مشى عندهم، داروا réunion، السي بطاش الله يرحمه قال لهم هذا جيبوه الحسنيه. لان ديك الساعة الحسنيه مكلاسيه هي الاولى، فايته ال deuxième ب 10 نقاط. في القسم الثاني. في القسم الثاني. Ça veut dire بانهم راه طالعين. اه نعم. وديك الساعة كان طالعين لل barrage. طالعين، لا، طالعين ال première division. première ديك الساعه، نعم. لان كانوا ديك الساعة deux groupes اللي كانوا صح. الشمال والجنوب. الشمال والجنوب. ديك الساعة اللي كيلعبوا الشمال مع الجنوب غير pour le classement، شكون اللي الاول وسميتو. داكشي اللي كان. بقيت كنتريني معاهم، مشيت كملت la saison ديالي مع قلعه السراغنه. فاذا به بالحاج اتصل بيا في التليفون، قال لي راه حنا غادي نجيو. مسا. ميسا. الله يرحمه مسكين ولي برحمة الله. مشى لكازا جاب حميده. حميده في كازا، اييه. جاب حميده ومن تما جا للقلعه. داز عند ال comité، عطاوه الوراق ديالو. عطاوهم يمكن ما عرفت شي 1000 درهم انا ذاك ولا ما عرفت. المهم ما علينا. كتسمى شي حاجة راه ما عطاوش. رمزي، شي حاجة رمزي، لا. حاجة رمزيه. ولو درهم، ولو درهم رمزي. المهم تقريبا 1000 درهم عقلتي ربما. انا اللي عقلت قالوا لي راه 1000 درهم اللي عطاو الفريق ديك الساعه، و1000 درهم السي محمد راك عرفتي. وديك الساعة في 69. 70. راه فلوس. هي هذيك، جيت للحسنيه. جيتي مع حميده نيت. جيت مع حميده نيت في نفس الطوموبيل. كرا لينا في l'hôtel وبقينا كنترينيو مع الفريق وجاب الله التيسير. ديك الساعة مشى الحاج بطاش الله يرحمه من الحسنيه ملي طلعت. وجا ديك الساعة طلعت. ديك الساعة طلعت. صافي. لا، ولكن واش لعبتي شي مقابلات ديال الصعود ولا لا ديك الساعة ملي؟ لا لا، ديك الساعة انايا مازال ما جيتش للحسنيه. باقي انا مرتبط مع قلعه السراغنه في ال troisième division. والا غادي نلعب مع الحسنيه في deuxième division. ديك الساعة كان عليهم، كان خصني نجيب سميتو، ديك الساعة فات الحال. فات الحال. فات الحال ديك الساعه. فات الحال. دابا انا بديت مع الحسنيه في ال première division في الطلوع. اي، اش من الموسم هذاك؟ 70 71. 70 71. اذا اول صعود، اول يعني من الصعود ديالو في 70 71. 70 71. ديك الساعة كنت مع الحسنيه. كنت انا مع الحسنيه. وشكون اللاعبين اللي كانوا مع ديك الساعة؟ ديك الساعة سيدي كان حراسة المرمى. كان ربما هاد الصور اللي جبتي غادي تذكروا. اي، نشوف. مثلا غير التشكيلة الاولى ديال 70 70 71. عليهم كلهم. 70 71، والسي الفاطمي بارك الله جاب مجموعة من الصور. نعم. كاين سيدي، غادي نبدا بالمدرب حسن قصبي. كاين حدا حسن الحلومي، كاين الحسن كاكاني. الزيتوني اتي يرحم ربي، كوشه الله يرحمه. كاين السي عبد السلام. كان خدام في الضوء. كاين مشطه، كاين بلال. كاين الداودي. كاين الزاز، وكاين بن عيسى deuxième entraîneur الله يرحمه حتى. عاد سيدي كاين محيمحه. الفاطمي، النبو محجوب. حويسين، الحسن لاسونتي. وبو بكر. بارك الله، هذا ابو بكر معاكم ديك الساعه؟ اه، معنا ابو بكر. اذا هذه التشكيلة ديال 1972. 1971 72. مع الزاز كما تنقولوا اقصبي يعني ربما هذه المجموعة لعبتوا في première série. ايه. يعني النتائج ديالكم هذا العام؟ هذا العام هذيك النتائج. النتائج ديالنا في هذا العام، الا جيتي تشوف الله العظيم زعما اشنو اللي طيحنا؟ بيت. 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 La différence d'un but تماركا علينا في الاخر مع بني ملال. بني ملال، نعم. كنا رابحين ب2-0. وما بقى والو، و je me rappelle انا هذيك الساعة كنت مريض، كان فيا الحلاقم، ما لعبتش. داك الشيء اللي زقلو ما كيتزقلش. يعني واحد خينا من بني ملال dégagea الكره غادي هكذا وهي تدخل. بوحدها. دخلات. صدق هذاك البيت مطيحنا في ال goal average. امال كانت الفريق كان مزيان. ما خلينا. تبارك الله كما لا زعما كانت مجموعه، حتى كوشا هنا كاين هنا. الساعة كوشا الله يرحمه. كوشا، عبد السلام. اي، غير هما. ربما نعم. كاين مشطا. نبو بجوج. كاين نبوات بجوج، كاين الداودي. الداودي، ايه. بارك الله بارك الله، غير هما كما تنقولوا. ديك الساعة مازال. والمدرب حسن قصبي. المدرب حسن. والمساعد ديالو بن عيسى. ديالو بن عيسى. بن عيسى، نعم. ديك الساعة باقي ما جاش بوحسو ولا علال ولا رفقي ولا مازال ما كاينين ديك الساعه. وربما من بعد ملي نزلتوا عاد جاو هما دازت عامين ولا ثلاثه. في هذا العام الاول ديال الحسنيه. 70 في القسم الاول ماركيتي سجلتي؟ سجلت اربعة البيوت. اربعه فين؟ مع على فين؟ سجلت جوج على الرجاء ديال كازا. في كازا ولا هنا؟ لا هنا. نعم. كان c'était هذاك وديك الساعة في الانبعاث ماشي في الشاطئ. لا في الانبعاث. في الانبعاث. اييه. وسجلت سيدي ضد الماتش الاول ديالي كان ضد الجيش. الجيش فين؟ الجيش الملكي هنا. ديك الساعة يلاه رجعوا من الحارس علال. لا الحارس علال. ماركيتي على علال ديك الساعة. ماركيت على علال. نعم. و c'était ذاك الماتش الاول ديالي. الماتش مع الحسنيه، الماتش الاول officiel مع الحسنيه. نعم. سجلت. ما عقلتيش شكون اللي عطاك الكره؟ لا عطاها لي ابراهيم بومبا. واش ما كانش هنا في هذه الصورة؟ ابراهيم بومبا ما كاينش في هذه الصورة. نعم. ما كاينش، واش ربما كان مريض ولا شي حاجة. نعم. الله يرحمه ويوليه. يعني ما كانش. نعم. اذا هو اللي عطاك الكره. هو اللي عطاني الكره وكان. نعم. احسن 10 في الحسنيه. نعم. احسن 10 اللي داز في سوس. في سوس. هو بومبا ابراهيم. هو ابراهيم بومبا زعما معلم كما تقول لي، كما تيقول الداودي معلم يعني. نعم. واحد الوقت كان بن عيسى الله يرحمه كان هو ال buteur ديال سوس. اي الهداف ديال هو الهداف ديال المغرب كاع. وكراساكي. نعم. ابراهيم بومبا كان يدريب لي كل شيء ويعطيها ليه. يعني تعطيكم ديك الساعة تقول له هاك ماركي. نعم. هاك ماركي. هاك ماركي. تبارك الله. يعني لا ولا برحمة الله يرحمه الولي برحمة الله. ربما ما تيتكررش بحاله هذاك السيد ما كيتكررش. ولكن كاينه واحد القضية اللي بقات فيا انايا بزاف، هو انه كان بغى التكريم يدار لهذاك السيد. و malheureusement الناس ما تجاوبوش معاه. نعم. والمسؤولين بالاحرى ديال الحسنيه ما لبوش ليه الرغبة ديالو. نعم. والطلب ديالو. نعم. حنا ديك الساعة كانت عندنا الجمعية ديال les anciens. واش تقول، واش تهضر ديك الساعة على داك؟ لا كنهضر دابا على ملي تقاعد. ايه. نعم. ملي دوز الكره وجلس وتقاعد وكل شيء. نعم. كان كيطلب المسيرين باش يديروا ليه التكريم ديال الحسنيه وما داروش ليه. وحنا في الجمعية ديك الساعة قال لنا ديروا واحد الطلب بانكم راكم موافقين يدار لي، ودرنا الطلب. نعم. وتسناو ومشى. ولكن المكتب الحسنيه، ولكن المكتب الحسنيه ما كان. نعم. y a pas eu de suite. نعم. واخا نرجعوا للذكريات السي. نعم. الفاطمي بارك. نعم. الله. قلتي لعبتي اول سنة في الحسنيه في 1972 و 1972 ماركيتي 4 الاهداف، جوج على الرجاء وواحدة على الجيش الملكي، والرابعة ما قلت لك انا عندي الذاكرة شوية نخليوها. المهم 4 الاهداف ديك الساعة ماركيتي. لا 4. ولكن نزلنا بواحد البيت ديال نعم. فريق الهدف. نعم. فريق الهدف. ومن بعد ملي نزلتوا من بعد deuxième division شحال تقريبا من سنة؟ بقينا جات génération اخرى. نعم. من غير هادو. نعم. جات génération اخرى. ولكن ديك الساعة انت صغير ربما. انا باقي صغير ديك الساعة فاش جيت انا عندي 21 عام. 21 عام. اذا ملي مشاو هادو ربما كوشا الله يرحمه وعبد السلام وبلال، ياك حتى بلال كاين هنا. بلال. ملي مشاو هادو ربما جاو اخرين. مثلا جا بوحسو، جا علال الموعود، جا رفقي. عاود جا هذاك الولد اللي قدام في البنكانيت، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم مشات لي السمية ديالو، راه ولد انزاني حتى هو خدام في البنك. وهاني. اييه. الهيري. كمال الهيري كان معلم. نعم. كان معلم واحد الكوشيه عنده معلم حتى هو بارك الله. هادو كلشي اللي تتقولها او كلشي العباد الحسنيه بارك الله ما فيهم ما يتلاع. ولكن le meilleur c'était رفقي après بومبا خلاص نمره 10 هذاك بدون منازع. ولكن رفقي تبارك الله كان رفقي ثاني بوحدو، هذاك اللعب ديالو بوحدو بحال شي واحد ديال برا. كريف ولا لا؟ كريف exactement، كريف ديال هولندا. كان تا هو كيديماري كريف ربما. سبحان الله سبحان الله العظيم. هذاك الشيء اللي كان كيدير تبارك الله عليه. تبارك الله عليه. اذا قلتي ملي نزلتوا في 70 تحيد واحد الجيل وجا واحد الجيل اخر، بمقدمات كما قلتي رفقي وعلال وبوحس ومجموعة. نعم. والهيري. نعم. وبقيتوا في ال deuxième série. وبقينا في ال deuxième série ودائما معكم. معكم بالحاج. دائما معنا بالحاج. الرئيس، الله يولي برحمة الله. وواحد الكلمة الحق في هذا السيد، الله يرحمه ويوليه برحمة الله، ال président ديال الحسنيه انذاك. راه الاغلبية ديال اللاعبين ديال الحسنيه ديال اكادير راه بالفضل ديالو باش خدموا. باش خدموا، نعم، خدمهم في الادارات. خدمهم في الادارات وفي هذه الشهادة قلناها في الحياة ديالو باقي. وحنا نقولوها من وراء الحياة ديالو، الله يرحمه. الرئيس الوحيد. الرئيس الوحيد. وظف مجموعة ديال اللاعبين. مجموعة ديال اللاعبين. هو هذاك. فعلا. لا في الرجاء اكادير ولا في الحسنيه اكادير. فعلا. قول لي، في هذه الفترة من الفترات، يعني اش تذكر ملي نزلتوا لل deuxième série؟ اش تذكر من المحطة تتذكر؟ وربما ماشي وحده، ماشي. لا، هو كان واحد الامتعاض كبير من بعد la relégation، لان مرينا من مشاكل كثيره، بما فيها يعني الفلوس ما كاين شيء. يعني بقينا واحد الوقت كاع كنا غير كنجمعوا من هنا ومن هنا باش نمشيو نلعبوا وسميتو، باش نديبلاسيو وسميتو. يعني ما كانش عند الفريق شي هدف باش عاود ثاني نطلعوا لسميتو، بما فيهم les recrutements اللي كيداروا سميتو ما كانوش في المستوى. ايوا يعني الا بغيت تجيب واحد السيد خارج على المنطقه، خاصو يكون كيعطي احسن من هادو اللي عندك. اي فعلا. ماشي تجيب واحد ضعف من هادو اللي من هادو اللي كاينين. ربما هذاك هو السبب. هذاك هو السبب، وهذاك هو الغلط اللي كان في هذوك الناس اللي كانوا كينقبوا على اللاعبين. اللاعبين. كانوا كيجيبوهم اما في المستوى ديال اللاعبين اللي كاينين هنا ولا اقل مستوى. هذا الشيء اللي عطى الله. وبقينا هكذاك حتى ال 80 81 عاوتاني. عاد طلعتوا. لعبنا ال barrage في مراكش وطلعنا. قبل ما طلعوا، في ديك الفترة وقعت واحد الحادثه، وانت من ضمن هذوك الناس اللي سافروا ديك الساعة لبني ملال ولا نعم، كنا غادي للفقيه بن صالح. فاش توفى الحادثه، فاش توفى الشهيدين ديال الحسنيه، بوجعجات لا ولا برحمة الله وقمدران. قمدران، الله يرحمه. يعني ديك الساعة واش مشيتوا ولا جيتوا؟ لا، ديك الساعة يلاه غادي. يلاه غادي. ودينا ديك الساعة دينا غير الطوموبيلات. طوموبيلات يا. وكان غادي لبني ملال. كان غادي بطوله deuxième série. لا، غادي نباتوا في بني ملال باش نلعبوا مع الفقيه بن صالح. مع الفقيه بن صالح هكاك يا. يعني ديك الساعة الاخر ديال البطوله، يعني اللي بغى يمشي يمشي، ما بغاش يمشي ما يمشي شاي. وجمعنا طوموبيلات بزز واللعابه بزز ومشينا. خرجنا من مراكش، شدينا الطريق ديال القلعه، سبحان الله العظيم. وهذيك الطوموبيل اللي كان هي الطوموبيل ديال بلال، يلا خرج ديال بلال. جديده. يلا خرج جديده. مسكين. بمجرد ما خرجنا من مراكش وقفنا باش يتبولوا دوك الاخوان. يعني سبحان الله، بثلاثة بدلوا البلايص بثلاثة بهم. سبحان الله، نعم. هذاك راه حتى الاخر اللي كان نقول زاكا. زاكا. زاكا كان راكب في الجنب، جا الوسط. سبحان الله. المهم غاديين، قربنا للقلعه، بقات شي 5 كيلومتر تقريبا، وكانت الارض فازقه، كانت شوية ديال الشتاء. يعني في ال virage هكذا دار بلال. المهم الحادثة صافي وقعت. ولقى الكاميو جاي نيشان، دار coup de volant. Ils ont été éjectés، تلاحوا من الطوموبيل بثلاثة بهم مساكن. حتى زاكا و زاكا ويقمدران وبوجعجات. ويقمدران وبوجعجات ماتوا sur le coup. يعني بديك واش دابا ديك الحادثة راه حتى واحد ما تيتذكرها. هذا المكتب دابا ديال الحسنيه. لا. هذا الفريق الجديد ديال الحسنيه ديال هاد السنوات تيتذكر كاع هذوك الناس. لا والو. ونساوكم انتم. لا والو، لا انت والو. نيت براسك هداف ديال الحسنيه. لا حول ولا قوة إلا بالله واش العلي العظيم. كل الفرق هكا؟ انت ربما غادي يكون عندك صحابك في الدار البيضاء، في الرباط، في مراكش. عندي صحابي في الدار البيضاء، كان هذا المشكل حتى في الدار البيضاء. حتى في الدار البيضاء كاينين. تصور ان الظلمي الله يرحمه في الاخر ديالو صحابو اللي تفرضوا ليه باش شراو ليه l'appartement. وكانوا تيهضروا على نديروا ليه التكريم، ما نديروا ليه التكريم، لا نعيطوا لهادو لا ما نعيطوا. والو ساعة والو والو، غير الهضره. والو، غير الهضره. إذن ما كاين حتى شي حاجه. هذا الشيء سنة الرياضة وقيلا. هذا الشيء هذا الشيء en général. كاين كل شيء. كاين هذا كاين في المغرب كل شيء. بالعموم. في المغرب كاين. نعم، ما شاء الله، ما شاء الله. اذا نخليو دابا الحادثة اللي وقعت في ذاك موسم ربما 78 79. 78 يعني 79، من بعد جا 79 80 موسم الصعود. هنا وقيلا سجلتي، لانه ديك الساعة انا كنت داير واحد الكتاب. على الحسنيه اكادير، ربما تيشوفوا المستمعين. واحد الكتاب درتو ديك الساعه، لقيت بانه في 79 80 طلعتوا. وانت ماركيتي. انا. هضر لي على ذاك ال barrage اللي لعبته في مراكش. هذاك ال barrage سيدي اللي لعبنا في مراكش، راه هذاك بالحاج الله يرحمه كان داهيه. داهية بمعنى داهيه. داهية بمعنى الكلمه. مشينا بعدا سيمانه قبل لمراكش، شدينا واحد ال club ديال الفلاحه. نعم، هي قبل ما توصل مراكش. ديك الساعة هو ديك المدة كان تما خاوي، كان ابو وحده هو في ذاك الخلا. دابا راه عمر تما. عمر. ما عليناش. جلسنا سيمانه تما مع اقصبي. L'entraînement في الصباح وفي العشيه. نعم، مع أقصبي اللي كان اللي معاكم. اقصبي اللي كان معنا. L'entraînement في الصباح وفي العشيه، الصباح وفي العشيه. نهار غادي نلعبوا حنا نهار الحد، نهار الجمعة قال لنا بالحاج تمشيو للحمام. مشينا للحمام كاملين، جينا جاب لنا des masseurs professionnels، دوك كيديروا المساج من مراكش. من مراكش جابهم. كل شي الدراري دازوا داروا المساج. والله العظيم. وزعما كنا ناشطين وما ما مكبرينش ذاك الماتش. ما مكبرينوش. علاش؟ لاعبين مع الطاس ياك؟ لاعبين مع الطاس. اتحاد البيضاوي. بالزاولي ديك الساعه. الله. بالزاولي الله يرحمه، سميتو الجواوريه الواعرين ديالهم وسميتو. وكانوا مزيانين الطاس دائما. Dans l'histoire كانوا مزيانين. المهم هذاك الماتش ما كبرناش، ما بقيناش كنفكروا فيه هذه من هنا. كانت عندنا مجموعة مزيانه، كانت عندنا مجموعة مزيانه. نعم، ممكن تقول لنا شكون هذوك اللي معاكم ديك الساعة؟ كان رفقي، كان بوحسو. الحارس المرمى الزاز. كان عبد الوهاب. عبد الوهاب. والحلومي. كان عبد الوهاب. الحلومي. والحلومي. اذا ديك الساعة الزاز وقيله اعتزل مع الزاز صافي جلس. علولين. جلس مع ديك عبد الساعة. السلام وهذوك. مع عبد السلام وجلسوا هما صافي. جلسوا. كان حلومي. حلومي، وكان سميتو عبد الوهاب. عبد الوهاب، وكان زاكا. زاكا حارس مرمى، نعم. زاكا الله يرحمه. اذا بقية اللاعبين شنو عندكم؟ كان باقي هذاك الحسين لاصونتي. لاصونتي هي الحسين هي. كاين سيدي، كان الداودي. الداودي. كان علال، كان حميده. كان واحد الولد تيقولوا ليه ميلود، ولد كازا. ميلود. كان واحد الولد تيقولوا ليه الشاكي تا هو ولد من كان في les jeunes ديال الوداد. كان بوحسو. كان داك رفقي. كان كمال الهيري. كانت وهاني. وهاني، كان ابراهيم. ابراهيم بومبا. ديك الساعة معاكم؟ اي، ابراهيم بومبا لعب معنا مازال ديك الساعه. لعب معنا. كان بوبكر تا هو كان باقي بوبكر. إذا كاين المجموعة مصير، ايه مصير. مصير حتى هو، نعم. مصير، إيه، مصطفى. مصطفى، نعم. اذا كان مجموعه. كانت مجموعة متجانسة وكانوا مزيانين الدراري. ايوه، اذا الاستعدادات ديك الساعة باش طلعوا، وربما الجمهور ديك الساعة اللي مشى لمراكش تيقدروه ب 6000. كان من الجمهور. اكادير. كثير. 6000 قال لك اللي جا من اكادير ومن الدار البيضاء ومن المدن كاع المغرب تلقاو في مراكش بس الحسنيه. لا، كان عامرة كان الدنيا، نعم. الحرتي. من حرتي، ملعب الحرتي، نعم. ملعب الحرتي كان عامر. ومع الطاس قلنا الموسم هذا 79 و 70 71 ياك؟ لا، الموسم 80. 80. 81. 80 81. لا، العودة ديال الحسنيه. العودة ديال الحسنيه. 80 81، المقابلة كي كانت؟ كانت مزيانه. نعم، مزيانه. المقابلة كانت مزيانه بزاف، كان اللاعب النقي. ماشي زعما داك الضرب هنا، طاح هنا. لا، الكره. ما عقلتيش الحكم، لا؟ الحكم ما عقلتش. ولكن ربما يمكن كانوا عطاونا النصيري. النصيري، نعم. ربما. غالبا ربما. النصيري تيكون ربما. المقابلات. بحال هذوك المقابلات. غادي يعطيونا النصيري. والنتيجه؟ النتيجة كانت 4. 4. 1. 4 باش ربحتوا. 4-1 باش ربحنا. شكون اللي ماركا؟ ماركا رفقي 3. 3. وماركا عبد ربي 1. فاطمي 1. هي. يعني شكون عطاك ثاني الكره؟ ابراهيم، الا ما كانش ابراهيم بوحسو، واحد فيهم. اذا هادو اللي تيعجبوا. هادو هما اللي كتمشي كتلقاه قدامك. نعم، اما ابراهيم اما بوحس، هادو اللي اما ابراهيم اما بوحس، ديك الساعة كيلعب في ال milieu بوحس. تلعب في ال milieu ديك الساعه. بارك تا الله. هو la précision بارك الله. وملي. ملي ربحتوا صعدتوا او يعني رجعتوا للقسم الاول، اشنو الجزاء ديالكم ديك الساعه؟ شنو عطاوكم؟ عطاونا، كانوا سيدي عطاونا 5000 درهم الواحد. 5000 درهم ديك الساعه. Prime de montée. Prime de montée، وكانوا مقاوليننا ب 10000 درهم. ولكن malheureusement ما عطاوهاش لينا. نعم، الى الان. كما العاده. سامحه. مسامحه، الله كان ديك يسامحهم. الساعة واقيلا كاين كاين. بالحاج. كاين بالحاج، الله يرحمه. كان تزنيتي. كان بالحاج وكاين التزنيتي. لا، هذاك التزنيتي من رئيس بعد. المنتدب. لا، كان تزنيتي وكان واحد الوقت حتى سي كمال محيد. محيد، كاتب هو كان العام ديك الساعه. اه، كاتب العام، وكان واحد الوقت دار président، ولكن تا جلسنا. هي هي. كان président ديال الحسنيه. سميتو. وكان هذاك السيد تا هو ولد ايويس وقادير، ايويس وقادير. نعم، متغوان. سوال زيت مزيغت شويه. إيه. يعني السيد ماذا سيسمي ربي؟ نعم، إيجا رئيس ولا إيه، رئيس الحسنيه. كان عنده داكشي ديال l'électricité، كيبيع داكشي ديال l'électricité. لا، ما راه قلت لك انا الذاكرة عندي شي شويه. ما كاين مشكل، المهم مشى مشى. راه كاين في الورق هنا، ولكن ما كاين. إيه فعلا، إيه، ما كانش الوقت. باش نقلبوا عليه. المهم ديك الساعة كاين مكتب صحيح وكاين فريق صحيح. كان فريق صحيح حتى هو، وكان الجمهور تابعنا. الجمهور تابعكم. نعم، الجمهور كان ديك الساعة الحسنيه. وملي صعدتوا، اول مقابله ما غادي تعقل مع لعبتي ديك الساعه؟ اي، لعبت، انا لعبت. يعني واش اشنو غادي تقول لنا ديك الساعة ملي هو هذيك الساعة كانت بعدا واحد الفرحة عارمه. وتبدل بعدا الرئيس. ما بقاش سي بالحاج. سي بالحاج، الله يرحمه. ولا سي ابراهيم انجار. انجار. سي ابراهيم انجار هو اللي دار président. وبالمناسبه، ملي دار président عطانا 7000 درهم au lieu de 10000 درهم. بارك الله ملي درهم. ولو انه يعني كانوا المحسنين. محسن، بارك الله، بارك الله. وشحال بقيتوا في القسم الاول ولا؟ لا، عاود عام. عام، عام نزلتوا. 82. 83، صافي. صافي نزلتوا ثاني. صافي نزلنا ديك الساعه. Deuxième série. ديك الساعة نزلنا لل deuxième série، وكاع ديك المجموعة اللي كانت تفكات. صافي تفكات. كلهم. كلها فين مشى. بما في ذلك السي الفاطمي. بما في ذلك انا، مشيت انايا القلعة ديك الساعه، رجعت للقلعه. لعبتي في القلعة ثاني. رجعت للقلعه ديك الساعه. القلعة ثاني طلعوا لل deuxième division ديال deux groupes. هكاك. كان لهم، كاين واحد العامل. كان واحد العامل قال المكتب ديال القلعه: واش كاين شي واحد ولد البلاد كيلعب في شي بلاصة ولا هذه ولا هذه؟ قالوا له: ودي راه كاين واحد السيد الفاطمي كان في الحسنيه وهذه وهذه. قال لي: نجيبوه. هي هذه، كانوا الاتصالات وسميتو، وعاود وتحولت لتما. واحد المده، مشيت بعدا بالخدمة ديالي وسميتو. دوزت معاهم واحد 3 سنين ولا ورجعت في حالي لان وليداتي تزادوا هنا. وسميتو. صافي، الله يجعل البركه. ورجعت. الله يجعل البركة. مزيانه ودي السي فاطمي، بارك الله عليك. واخا قلتي ما تتذكر، بارك الله تتذكر، بارك الله تتذكر، الله يطول في عمرك ودي السي اللهم فاطمي. آمين يا رب. بغينا عندك واحد التجربة في المنتخب الوطني. نعم. هضر لينا على المنتخب الوطني، كي كنتي ديك الساعه، مع من وفين مشيتوا، فين لعبتوا مع المنتخب الوطني، لانه ديك الساعة تنسمعوا بان الحسنيه الوحيد اللي تيمشي للمنتخب هو الفاطمي. ديك الساعه. واش مشيتي كهداف ولا؟ نعم. ديك الساعة سي محمد والكاش. ديك الساعة فاش كنت اني ماركيت 28 buts في ال deuxième division. اش من العام هذا؟ ربما 75 76. اي، 75 76. لا ما غلط كاع ولا 78 ديك الساعه. ديك الساعة مومو الله يرحمه، le gérant ديال جورينوي، جا عنده كليزو، وديك الساعة كليزو ديال الجيش. ديال الجيش. كان مدرب كان الجيش. مدرب الجيش وديال والمدرب المنتخب. الوطني. قال لي: رحنا عندنا ال buteur ديالنا الفاطمي راه مارك لينا 28 buts في deuxième division. في ال deuxième division. وراه قال لي: la preuve راه كاينه، الرئيس السي محمد بالحاج راه عنده كاع ال trophée ديال الفاطمي ديال ال buteur. واشنو اللي وقع؟ عيطوا لي في 78، رسلوا واحد التليجرام. ها هي راه كاينه نيت هنايا. نشوفوها. ها هي. تيليجرام، ها هي. بارك الله، يعني تيليجرام ديك الساعة تجي البوسطه. ديك الساعة كتجي la boîte postale ديال الحسنيه. ديال الحسنيه. جات la boîte postale ديال الحسنيه. وما شافها لا الكاتب العام، وديك الساعة الكاتب العام هو علي اليابوبي. اليابوبي. الله يشافيه مسكين. يا الله ربي. يرحمه. وديك الساعة كان الكاتب العام ديال الحسنيه. كان الكاتب العام ديال الحسنية. جات هاد التليجرام على اساس انه غادي نمشيو لفرنسا نجيب المسائل ديالي، الصباط ديالي وسميتو وال passeport وسميتو ونمشيو لفرنسا. جات ال boîte postale وما شافها حتى واحد. ما شافها حتى شي واحد. وما مشيتيش لفرنسا. ما مكتبش. ما تكتبش فعلا فعلا، هذا هو المكتب يعني. داك الشيء العلوم هما l'équipe nationale، داك الشيء العلوم هو داروه، ولكن ما شاء الله يعني هذا الشيء ما تقراش وما تهز من ال boîte postale. ما تهزش من ال boîte postale. ماشي بحال دابا بارك الله عطا الله. لا عطا الله كل شيء دابا كاين. وشوف سبحان الله العظيم، حتى ال journal ديك الساعة اللي خرج فيه الاسماء ما كايناش السمية ديالي. ما فيها ديك الساعة حين ما حضرتيش. لا، ديك الساعة كاين جا التليجرام، جا والسيد اللي كتب الاسماء في l'opinion ما السمية ديالي ما كاينه. وانا راسلي لي هذه. لا، ولكن ديك الساعة هما المصدر من l'équipe nationale. المصدر من l'équipe. هذا جاوب، هذا ما جاوب، هذا غادي يجي، غادي عارفين بانه ربما. ربما. اذا هادو خص يبقاو عندك تاريخ. لا لا، بقاو عندي. بارك الله، راه تاريخ، راه بارك تبارك الله. الله هذه راه نعم، بارك الله. 20 عام ولا 30 عام. نعم، اذا امتى وانت مشيتي، امتى مشيتي؟ مشيت اسيدي مشيت في 80 81. 80 81. علاش مشيت؟ كان السبب اسيدي هو انه الفريق الوطني ديالنا هنايا خسر مع الجزائر ب5. 5. كتذكر؟ وديك النكسه، الله يحفظ. ديك النكسه. فعلا. خسروا معاهم هنايا في الدار البيضاء. كان ديك الساعة فراس. هي. سيلا غير هما. ما تتنساش هذيك. وديك الساعة هما الفريق الوطني ديك الساعة كبروا شوية دوك اللعابه وسميتو. من بعد هذيك النكسه قالوا واش غادي نديروا؟ غادي نبدلوا الفريق الوطني. غادي نبدلوه جذريا. كله، ولكن رغم داك الشيء احتفظوا بشي وحدين لعبوا بهم ال retour في الجزائر. ومن بعد ملي رجعوا عاد ديك الساعة بداو كيعيطوا. بداو كيعيطوا، راه عيطوا بزاف ديال اللاعبين في المغرب. في المغرب، ايه. ديك la présélection. ديك المهم انايا بقيت 3 شهور. 3 شهور. 3 شهور مع الفريق الوطني. ديك الساعة كان كيتريني بهم فونتين وحميدوش وسميتو ديال السطات، الله يرحمه، جبران. جبران، نعم، جبران وحميدوش وفونتين. فونتين، نعم. بقيتي 3 شهور تماك في المعمورة ولا في؟ بقيت 3 شهور في المعموره. في المعمورة. في المعموره، وديك الساعة بداو كيعطيو les déplacements لكل joueur حسب المناطق، بحال مثلا دروك المنطقة ديال سوس كانوا كيعطيونا 800 درهم. 800 درهم. للسيمانه. نعم، باش تمشي، باش تجي تلعب. باش نمشيو ونحضروا التداريب ونلعبوا les matchs amicaux. وكانوا دايرين لنا 500 درهم للسيمانه و300 درهم، بحال دابا انا في سوس بعيد، 300 درهم ديال déplacement. إيه، ولعبتي شي مقابلات تماك مع المنتخب الوطني؟ لعبت مقابلات بزاف مع مكناس، ضد مكناس، ضد القنيطره، ضد الجيش. ضد ديك الساعة مولاي تيديروا ادريس نيت كان مع الجيش ديك الجيش ديك الساعه، نعم. تيديروا الاستعدادات. كيديروا الاستعدادات. عاد لعبت ماتش مع روسيا في مراكش. في مراكش. ومع بولونيا نيت في مراكش. وواحد الماتش مع ديك بريست، ديك la région ديال فرنسا. ديال فرنسا، نعم. داروا فيها la sélection ولعبنا معاهم. هنا في المغرب. اه، هنا في المغرب، ديك la sélection. ومن بعد صافي؟ من بعد صافي، انا دابا ديك الساعة ملي داروا التشبيب للفريق الوطني. ديك الساعة فاش مشيت انا عندي déjà 30 عام. 30، نعم. وديك الساعة عيطوا بحال مثلا الزكي بودرباله، دوك الاخرين عندهم 19 20 عام، 21 عام كاع الكبير فيهم. يلا دوك les piliers اللي بقاو، داك واحد كان مع الماس. نعم، المغرب الفاسي. مع المغرب الفاسي و ماشي التزيل، لا؟ لا، ماشي التازي. لا، arrière، كيلعب arrière. راه هو ولد سيدي قاسم في الاصل، مات الله يرحمه مسكين. نعم، ماشي العربي؟ لا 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 لا، ماشي العربي، ماشي. هو المهم نخليوه. إيه. المهم بقاو شي ثلاثة من القدام. الباقي كل شيء صغار. تجديد، نعم. جديد كل شيء، هو هذا الشيء اللي كاين، هذا الشيء اللي عطا الله. بارك الله. أي. شكرا السي الفاطمي، سي عزاني. نساوى الذاكره التاريخية دقمت السي الفاطمي، قيدوم حسنية اكادير، هداف تاريخي اللي تنسى، الهداف المنسي. لا، واحد القضية سي محمد اللي اللي بقى فيا الحال بزاف. انت دابا جبتي الخبار، ربما انك صحفي ولا ولكن الناس ديال الحسنيه المسؤولين مسؤولين، نعم. والناس اللي دوزنا في الحسنيه ما يفوق 12 عام وجابوا الخبار بانني راني في la clinique وسميتو، ما قدروا يجوا حتى يشوفوني. اه اي نعم. ماشي راه عيب هذا الشيء. انا ما كنتسناش، الحمد لله عندي الخدمة ديالي، عندي la mutuelle ديالي، عندي، ولكن غير le geste كما كيقولوا، يجي هذا السيد ويطلع عليك ويشوف كيفاش وليتي ويشوف كيفاش داير ويمشي. حنا راه ما لا طمع لا لا خوف لا طمع كما تيقولوا، غير الواجب. تيحز في النفس. تيحز في النفس. فعلا. كيما نيت السي ابراهيم بومبا في ايامته الاخيره، راه ما مشاو الا بشق الانفس. حتى بقاو الناس كيغوتوا عليهم. كيغوتوا عليهم: سيروا سيروا سيروا. وشلاد المجموعه، واحد المجموعة ديال اللاعبين دابا نيت منسيين. منسيين. احمد تشيكا. احمد تشيكا، دابا نيت احمد تشيكا فعلا، وما اكثره ما اكثره. ربما كما قلتي هذا الشيء، هذه بحال الا قلتي واحد السنة رياضيه، ماشي غير في اكادير، في المغرب كل شيء، ربما في المغرب كل شيء كاين. لا، ولكن كاينه واحد القضية اللي هي مهمه، مثلا بحال الدار البيضاء، هذوك اللاعبين بيناتهم كيتعاونوا بعضياتهم، ماشي بحال هنا. نعم، اذا غير كان نتيجة الحال وكان مسعود عزانين، راه كنا جغيله ديال تكزمت البريح، من بعد راه نوضوا. Radio Plus، plus qu'une radio. إلا كنت تاجر أو حريفي أو فلاح أو صاحب مهنة حرة أو بصفة عامة خدام لحسابك، اليوم بفضل المشروع الملكي الخاص بتعميم الحماية الاجتماعية ولا من حقك تستافد انت والزوجة ديالك وليداتك من التأمين الإجباري على المرض، حيت هما أغلى ما عندك، من الواجب عليك تحميهم وتحمي نفسك. إذا من الواجب عليك تسجل في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، وغير بمساهمة شهرية بسيطة غتستافدوا جميع من l'AMO. موعدنا على بوابة ma CNSS.ma أو في مكاتب القرب المعتمدة. Radio Plus، plus qu'une radio. صدى الملاعب، أسايس إبراز من الرياضة، جولة في الميادين الرياضية من إعداد القسم الرياضي براديو بلوس. يبسي حزنينا تكليت يضنينا نضاد تجمعت كرا خدام مثلا كما السي الفاطمي. السي الفاطمي، للان يعني واش تشوف اللاعبين القدام، واش تشوف اصحابك القدام، واش تشوف المحبين ديالك القدام، واش كاينه سلسلة الرحيم؟ لا، كاينه. كاينه الحمد لله، كاينه الحمد لله، كاين واحد الصدى طيب. كاين بعض المحبين مساكن اللي بحال نيت قبيلة غادي كندور حدا ديك السوق النموذجي، حتى جا واحد السيد تيسلم عليا: الفاطمي. ما عرفتي. بخير، كي داير؟ ما عرفتوش. ما عرفتوش. ما عرفتوش. سبحان الله العظيم. باقي المحبين ديال الحسنيه كيتذكرونا الحمد لله. الاخوان اللي لعبت معاهم باقي على اتصال معاهم. بارك الله. كنشوف عبد الرحمن ايت المعدري، بوحسو، علال، كنشوف الرموكي عبد الكريم. اما اخرين احمد الرموكي الله لا ولي برحمة الله. ولي برحمة الله. مولاي ادريس. مولاي لا ما إدريس. لعبتيش معاه بزاف، لا؟ لا، مولاي ادريس هو لعب بزاف في إنزكان. الحقيقه. الجيش. انزكان جا للحسنيه واحد العام، مشى للجيش. الجيش. ما جلسش بزاف. هو لعب في الجيش. ولكن n'empêche كنشوفو دائما بخير وزعما انا ويا صحاب. نعم، الحمد لله، الحمد لا، لله. سيدنا المهم تواضع. باقي تشوف اصحابك؟ باقي كنشوف صحابي. اصدقاء، تذكروا الذكريات ولا والو؟ وكنتذكروا، كنبقاو نضحكوا ودوك الذكريات، داك الشيء اللي وقع لينا بعد. ما شاء الله. نعم. غير حتى ذاك التينيخ. سمازيغ تاكا السمايوت انت تاكات الحسنيه اللي حجورتي وكاس العرش. تاكات النون. اشكون قران. ما تيعيطوش عليكم. فعلا. في الاقصائيات ديال كاس العرش. فعلا. شوف غير ديك النهاية اللي تلعبت في وجده. فعلا. الناس ديال الطاس جابوا كل القدماء ديالهم. وباتوا تماك يومين في وجده. واكادير ما جابوا حتى واحد. لا اعتراف. لا وتقول. النهار اللي غادي يعترفوا المكتب الحسني اللي غادي يعترفوا بالقدماء غادي يربحوا كاس العرش. غادي يربحوا. غادي يربحوا كاس العرش. هذه ما فيها هذه ولا هذه. نعم. واحد القضية. نعم. شتي la finale ديال كاس العرش اللي تلعبت في الرباط مع خريبكه. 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 راه مشيت انا وشي اصدقاء ديالي وتفرجنا. مشيتوا بعدا. مشينا ودخلنا وتفرجنا، قطعنا عندنا الوراق. نعم. ودخلنا وتفرجنا. نعم خلاص هذيك لا بدا منها. وهنا اكادير ما شاء الله ما يمكنش يعيطوا عليكم، ما يمكنش. لا والو. اللهم ربما يقدر شي واحد فيكم من القدماء يكون منخرط في الحسنيه ويكون في المكتب يلا غادي يتفكر ربما صحابه. ولا لا كاين حميد القاعدة ما حميد القاعدة ياك هو كان في الحسنيه. كان في الحسنيه. هو راه منخرط. منخرط فعلا. منخرط ولكن بحال مثلا منخرط ولكن خص يكون في المكتب. بحال دابا هو في المكتب. لا بحال دابا هو منخرط في الحسنيه كيحضر الاجتماعات. نعم. علاش مثلا اللي ما يقول لهم لا منخرط ما يحضرش في الاجتماعات ديال المكتب المسير، المكتب المسير بوحده. هكاك. المنخرطين بوحدهم خص يكون في المكتب المسير، في المكتب اللي يكون عنده القرار. لا. نعم. لا المكتب ما كاين حتى واحد. نعم. وما تعيطوش عليكم المقابلات. لا والو. تشين ملعب درار ولا والو. ما شاء الله. كان واحد الوقت القاموس تيقول لهم اودي سميتو، كيقولوا لي دير لنا واحد la lettre. نعم. كيدير هذيك الرسالة كيعطيوه 4 ولا 5 ديال الاوراق. نعم. باش على اساس باش ندخلوا. نعم. وراه حتى les anciens حتى هما راه مخلين شوية اتساع بين الفريق وبينهم وبين الفريق، ما تيقربوش باش ما يكونوش سبب تاويل ولا شي حاجة. ما تكونش الهضرة، ما تكونش الهضرة يقولوا لا هذاك راه جا بغى يدير ولا جا بغى يفعل ولا راه دائما هما كيبعدوا. نعم. les anciens تيقولوا هذوك عارفين كاع التحرميات ديال الكره. نعم. يقدروا يحرصوا لنا هذوك الجوية. شوف الافكار فين جات. والو والله يجيب شي مكتب هكا ولا شي اعضاء اللي غادي ياخذوا بيدكم ولا غادي يعترفوا بكم. ما الان راه ما معترفين الحسنيه الان ما معترفاش بالقدماء، قدماء اللاعبين ولا قدماء المسيرين. لا والو. ما معترف بكم، تنقولها وتنعاود نقولها. فعلا يعني ما كاين اللي معترف بكم، خص اللي يكون الاعتراف بحال الوداد وبحال الرجاء. برافو عليهم. الوداد والرجاء كل شيء اللي تيسير المدارس ديالهم. واللي خدام عندهم كل شيء القدماء ديالهم، وفي نفس الوقت تيعاونوا القدماء ديال الفرق في الدار البيضاء. اي كاينين بما فيهم حتى القدماء ديال الحسنيه اللي كاينين في الدار البيضاء تيعاونوهم الناس ديال الوداد وديال الرجاء وديال حتى البرنامج. هذوك الشيء. باش فايتيننا هما هنا. عندهم ديك الثقافة. عندهم هذيك الثقافة هما، حنا ما عندناش هنا. نعم. هذه الثقافة ما كايناش عندنا هنا في اكادير. نعم. ما تلقاهاش هنا. اللي علق الصباط ولا اللي اعتزل تيتنسى صافي، ما بقيت ما تيذكروش باقي صافي. لا والو. بحال هادشي نيت اللي قلتي نزيد ناكد لك واحد القضية. ابو الحسن. نعم. مسكين الله يعفو عليه. الله يعفو عليه، راه مريض. الله يعفو عليه، الله يشافيه والله يعافيه. وشكون اللي تفكروا؟ نعم. شكون اللي تفكر؟ حتى واحد. لا هو ولا علي اليابوبي نيت. حتى علي اليابوبي حتى واحد. ياك كان هو في المكتب. نعم. حشومه غادي يخسر. نعم. الانسان كاع راه هذاك الشيء فيه الاجر. الا مشى صله الرحم هذيك. على الاقل يديروا غير واحد اللجينه اللي غادي تكلف بهذوك الناس قدماء على الاقل. ما تتحتي الى غير مشيتي وزرتيه غير ديال الزيارة الله يجعل البركة. بركة. باش غير حتى ولادو يحسوا بانه راه بانا راه كان في الفريق الاول ديال اكادير. هذه وسميتو. على اي نخليو هذا الموضوع السي الفاطمي. نجيو تنشوف هنا واحد ال journal. شنو كان في ذاك ال journal السي فاطمي؟ هذا ال journal. نعم. السي محمد انت كما كتشوف. نعم. فيه اللاعبين اللي كنت معاهم في ديك المدة، اللاعبين اللي كنت في l'équipe nationale. في l'équipe nationale. نعم. تنشوف هنا بودربالة عزيز. نعم. مولود 59 جناح ايمن. الابيض خالد، دايدي عزيز الوالي برحمة الله، جبران جمال. جبران جمال ولد واقيلا دابا تيلعب دابا في قنيطره ولا ما عرفتش. نعم. ولا شوف هو واحد المعلم هذا جبران جمال. بغيتك تشوف la date de naissance ديالهم. 57 هو مولود في 57. بن كذا محمد بن طربي محمد يوسف بيات برشد، هو قلب هجوم يوسف بيات برشد. نعم. وبيبا الفاطمي بارك الله 1950 قلب هجوم حسنية اكادير بارك الله، شكرا. تيمومي محمد، ولعبتي كان ديك الساعة تيمومي 1960. اي راه صغير هو 1960. نعم. سعيد الصديقي. اي سعيد الصديقي. نعم. عبد الاله مرزوق. وشكون هذا ديال الجديدة؟ امان الله. امان الله، امان الله. امان الله ديال الجديدة، وفي نفس الوقت بارك الله امان الله كان في سويسرا. كاين في سويسرا دابا. كان في الاول محترف في سويسرا. ايه كان. نعم. لا كاين حتى ذاك الاخر اللي ديال الجديدة نعم. اللي في سويسرا. اي فعلا فعلا. وكان هنا الفيلالي مبارك الفيلالي مبارك مسكين، والرداقي محمد اليوسفيه الرباطيه، والحرازه عبد الله جمعية سلا، وحدون الصديق نهضة السطاتيه، الكحيلي محمد جديدة، وكاين بريجه عبد اللطيف الوداد الدار البيضاء، وكاين العلو حارس مرمى بارك الله حارس مرمى اللي كان جا باقي الحسنيه من مواليد 52، الزكي بدو حتى هو، ورونق الجلالي ديال نهضة السطات حتى هو حارس مرمى بالمستوى، وكاين بوشكاشك الحسين مولوديه وجده، وكاين مصطفى الطاهر وجده حتى هو، وكاين الادريسي كمال الوداد، كان الا بن زمور سعيد ديال الوداد، والخليفة ديال النادي القنيطري، محمد سلا، عبد الوهاب محمد النادي المكناسي، وليمان احمد المغربي الفاسي، وحمامه عبد اللطيف النادي القنيطري. بارك الله. يعني لائحة المنتخب الرسمية لكاس افريقيا للامم، تصوير ديك الساعة الشقر، تصوير الاشقر. شنو الجريدة هذه؟ كنظن لا سميتو هذاك ديال اللي كتخرج الاسبوعية. نعم. ربما المهم يقدر تكون الرياضة، يقدر تكون نعم سميتها الرياضة ولا شي جرائد من الجرائد، حيت ما كاينه السمية. بارك الله. قول لي السي فاطمي، واش باقي تتعقل على شي ذكريات مثلا احسن هدف ماركيتي، احسن هدف ماركيتي سجلتي شي هدف، احسن هدف؟ انا بالنسبة لي احسن هدف كان هو ضد الجيش الملكي في المقابلة الاولى ديالي، لانه انا ما كنتش كنتصور جاي من ال troisième division ولاعب في ال première division ومركي على علال اكبر حارس. نعم. ديك الساعة في المغرب. يعني ماشي اكبر في السن وانما. نعم. في la valeur. هو الهزاز اللي كان ديك الساعة، هو الهزاز اللي كانوا ديك الساعة. باش مركيت عليه باليسريه ماشي اليمنية، حيت انا ماشي يسري. هذاك كان بالنسبة لي انا هو احسن هدف، وكانت احسن بداية، احسن بداية بالنسبة لي انا. ما قال لك والو ديك الساعة؟ لا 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 ما قال لي لا ملي سالت المقابلة لا والو. نعم. كي كانت هذيك ديك الساعة ملي عطاك بومبا ابراهيم الكره، عطاها عليك وكشديتيها؟ ايه كان مشى اليمين. نعم. عطاها لي، شافني غادي نجري عطاها لي، ما كنت سريع. ايه كنت سريع. انا كان. نعم. سميتو كان نلقاها قدامي. نعم. عطاها لي، درت ليها هكذا وضربتها باليسريه فوق. نعم. 18 متر. نعم. وتمركات. يعني كان احسن هدف، فرحه عارمة. نعم. ربحنا ب2-1 هذاك الماتش. 2-1. نعم. مركا حتى نبو عبد السلام، نبو عبد السلام ديك الساعة مركا. نعم. اذا هذا احسن هدف يعني عقلتي عليه ماركيتو، ربما ماركيت يعني اهداف اخرى بالراس. ماركيت اهداف اخرى، لان واحد الخطرة كنا لاعبين نيت مع الكوكب، وكان معاهم حسن داك ديال الميلوديه. اييه. كان كيلعب مع الكوكب ديك الساعة، وكان هو كيتهز بزاف، عنده واحد la détente بارك الله كيماركي برا، يلاه ماركا علينا. جات الكره انا ماركيتها بالراس بحال هذيك نيت. ربما يعني ماشي غير هداف في ال deuxième série، هداف حتى في القسم الاول، يعني تتماركي بزاف في الاهداف. ايه حتى في قلعه السرغنه ربما. حتى في قلعه السرغنه دائما قلب الهجوم، قلب الهجوم. كنت كنماركي بزاف. نعم. كنماركي بزاف. وما غادي تعقل على شي حكم من الحكام ظلمكم ديك الساعة، ظلم الحسنيه. هو النصيري. النصيري فين ظلمكم؟ النصيري ظلمنا في مراكش. نعم. وديك الساعة حنا في ال première division ولاعبين ماتش ديال la coupe، la coupe كاس العرش. نعم. كنا رابحين الوداد ديك الساعة، كانت غادي تلعب كانت غادي تلعب واحد جوج فراقي من ورانا. حنا لاعبين ضد الكوكب. اييه. رابحينهم 2-0. اييه. جات واحد الكره hors-jeu، hors-jeu، hors-jeu. باينة قداش، مشى ماركا. ما عليناش، لاعبين شويه، عاوتاني عطاهم واحد البينالتي ما كاينش كاع بالكل. نهائيا، نعم. نهائيا ما كاينش. مشينا كان درنا بحال ما هكذا، درنا داروا عليه الدراري كيغوتوا، تيقول لي هادشي راه ماشي معقول، راه ماشي بينالتي، ماشي هادي ماشي ديك. انايا مشيت سميتو ال banc de touche تما، كنيا خديت شوية ديال الماء كنشرب. مشيت لل centre مع دار هو يخرج لي الحمراء. حمراء، ايه. ما درت والو، ما درت والو، ما درت والو. وسعفت طارت ليا. هذيك c'était الاولى والاخيرة اللي خرجت فيها بالحمراء. بالحمراء. كل شيء، التاريخ ديالك يلاه واحد. التاريخ ديالي ديال الكره، هذيك هي الاولى، كانت هي الاولى والاخيره، وبقى فيا الحال وضربته، ضربته، ضربته، وشدوني سميتو، شدوني البوليس، وبقيت جالس في سميتو. وكان ذاك العامل الله يرحمه اللي كان هنا commissaire، وراه دابا هو ولد جديده. هو اللي كان عامل في مصطفى طارق. مصطفى طارق. الله يرحمه مسكين. هو اللي كان عامل في مراكش. وبالفضل ديالو ما شدونيش. جيت مع الفريق. الحسنيه، رجعت مع الحسنيه الاكادير، دوشت معاهم ورجعت معاهم في الكار وكل شيء. واشنو اللي وقع؟ هو دار بيا واحد ال certificat médical فيها 21 يوم. وراك كتعرف السي محمد، 21 يوم راه la prison هذيك، الحبس. Heureusement السيمانة من بعد السيد عينوه ولعب. ها هو ال certificat هو، نعم. كاين واحد السيد كتب في l'opinion ديك كاين الساعة. عندي هنا، كاين l'article، قال لهم كيفاش هذا السيد مقدم به الفاطمي 21 يوم ديال في ال certificat médical، 30 يوم في ال certificat médical، ولعب un match aussi important. كيفاش زعما؟ Comprenne qui peut، دايرين هكا. وافهم اللي بغى يفهم. كيفاش هذا داير certificat ديال السيد 30 يوم ولاعب ماتش من بعد سيمانه، من بعد لعب ما شاء ماتش الله. المهم. اذا بارك الله عليك ود السي. بقات لي نيت مسائل اخرى، مثلا اسئلة اخرى. هذيك هي الحمراء الاولى اللي شديت؟ هذيك هي الحمراء اللي شديت في حياتي كامله. وما عمرك ضربتي شي ضربه؟ تضربت واحد الخطره، ولكن ضربني واحد الركبة ديالي وماتت عليا الركبة ديالي وتخلعت كنبكي، خرجت ال banc de touche كنبكي. كيسحب لي صافي راه نهاية. c'est la fin ديال la carrière ديالي. ولكن الحمد لله داروا شي ماساج وداروا سميتو ولا وبلات. ورجعت. رجعت نيت هذيك الساعه. باش اشنو عندك ديك الساعه؟ اش من القوات عندك ديك الساعه؟ اش منها؟ كانت عندي la force، تبارك الله، داك الشيء ديال الله سبحانه. والطوله؟ الطولة ما كنتش طويله، كانت عندي la détente. تنقز. كنت هاز. تبارك كانت الله. عندي la détente وتخلقت هكذا عادي. وما تتحس بالضرابي؟ لا، ولا شوف، لا جيت نقول لك غادي تضحك السي محمد. كان كيضرب فيا بنادم وكيطيح كيتهرس. سبحان الله يا العظيم. السلامه، انا راه ما كنضرب. بارك الله، بارك الله ايوا عليك هذيك أودي، بارك الله. القوة الجسمانية اللي عطاني الله سبحانه، يعني مكتسب من عند الله. بارك الله عليك اودي السي هادشي اللي فاطمي. كاين. وكان راه ربما ما بقى بزاف. بغيت غير شي ذكريات، مثلا هنايا اش تذكر هنايا تنشوف العربي احردان معكم هنا في الحسنيه؟ الشيء ديال هاد تماك. العربي يا سيدي احردان، هذا ماتش كنا لعبناه في الدار البيضاء. وجا ديك الساعة يمكن ما احنا ما لاعبينش مع الوداد. لاعبين مع شي فرقه اخرى، لان كنا لاعبين مع المحمدية مثلا، كنباتوا في كازا. كنباتوا في كازا. وجا عندنا والتقنا معاه التصويره. هادشي اللي كاين. بارك الله. وهذه تنشوف فيها علال والفاطمي هذه علال، هذه ديال 1980 هذه. 1980. هذه 1980، هذه هي ديال ال barrage. هذيك ديال ال barrage هذيك. هذه هي ديال ال barrage. بارك هي الله. هذه. ونشوف هنا حاملين السيميسا على الاعناق ديالكم، يعني هذيك من بعد الرباح ديال كاين بوحس والفاطمي، شكون هذاك؟ والحمام الله يرحمه. حمام. لا، لا. كاين الفاطمي، كاين القرداح. القرداح. القرداح هذا. الحسيني راه كان معنا في ال barrage. كان معك مع contre الطاس. Contre الطاس. اذا مراكش هذا. مراكش هذا من بعد la victoire ديال الصعود. ديال الصعود. وواحدة اخرى تنشوف فيها بلالو وكوسا والزاز وممو ياك. ومومو. ياك. نعم. ممو ديك الساعة هذه درناها، هذه في الانبعاث. هذه الانبعاث، نعم. هذه في الانبعاث. باقي ديك الساعة كاين كوشا الله يرحمه والزيتون. بارك الله، بارك الله. كلهم الدراري. بارك الله. واحد المجموعة ديال فعلا ديال الزاز حتى هو بارك الله. هو واحد الفريق اخر ربما هذه ديال شي فرحه. هذه في المانيا هذه. لا هذه ديال ال barrage. هذه ال barrage. نعم. حيت لعبنا بهاد tenue الحسنيه. نعم. مكتوبة. نعم. فيه الحسنيه. نعم. لعبتوا ديك الساعة في مراكش نيت هذا. مراكش ملعب الحارثي هذا. نعم. مراكش ملعب الحارثي هذا. نعم بارك الله. وما لعبش ديك الساعة الحسين كيكاني ولا طبيب ولا لا ولا فرمي ديك الساعة ياك. الحسين la santé هذا ماشي كيكاني. هذا الحسين la santé. بارك الله. كان نسيت ما ذكرتش باتشي، راه كان معنا باتشي. اييه. وحمد شيكا كاين. نعم. القرداح كاين عمر الداود. نعم الداود حتى هو واحد اللاعب عندكم زعما بارك الله عليه. نعم. كاين الحمام الله يرحمه. اييه. كاين بوحسو، كاين حميده. نعم. وكاين السعيدي. السعيدي ايه. ولدين زكاني. اييه. تا هو كاين معنا، تا هو لعب معنا ال barrage. بارك الله. نعم. وحسن الحلومي. ها هو السعيدي هنا ربما جالس. السعيدي هذا سيدي. ماتش مع المحمدية. حنا هادو les remplaçants. ها هو كمال هو. اييه راه اييه. وها راه هضر باش يسمعوا. ماشي كمال هو الرئيس، لا هذا هو انجار. ابراهيم انجار هو الرئيس، وحده تشيكا وكمال واقصبي المدرب ديال زكان. اي حنا هذوك les remplaçants. هذا الاخر هذا عبد الوهاب. عبد الوهاب الجول. عبد الوهاب. كان لاعب حسن. نعم. حسن الكلاب. واحد الصورة اخرى ربما تتذكرني بديك التوأمه ديال الرجاء دكادير والحسنيه دكادير، واش حتى انت كنتي معاهم ديك الساعة؟ لا ديك الساعة انا ما كاينش. ما كانش ديك الساعة. لا ما كنتش. نعم. ديك الساعة انا مازال. المهم هذيك الذكرى ما عندك ما تقول عليها ياك؟ لا ما عندي ما نقولش عليها لانه. نعم. ما دامتش بعدا انا. نعم. جبت الخبار par la suite بانه ما نجحش. ما نجحتش. داروها واحد العام ولكن. نعم. ما نجحتش. بارك الله. نعم. اي هادشي اللي عطا الله. سي الفاطمي اش غنقول لك، ساعة ونص هذه ديال بارك الله. تبارك الله. كما تنقولوا ساعة ديال الدردشة. شنو الكلمة الاخيرة باش نختموا البرنامج سي؟ والكلمة الاخيرة هو انه كنشكر السي محمد والكاش اللي عطانا هذه الفرصة، جينا حيينا شوية الذكريات معاه. بارك الله. لانه راك رياضي كيف ما كان الحال. شكرا بارك الله. حنا كنعرفوا هذا الشيء وراه ما خافي لا حتى شي واحد. وكنشكر حتى المتتبعين. شكرا بارك الله. والناس اللي قاموا على هذا الشيء من التقنيين. شكرا سي محمد بوحمامي. نعم بارك الله فيك. اذا تنمير سيكما السي الفاطمي، هداف تاريخي حسنيه اكادير، خادم حسنيه اكادير المنسي، ماشي غير هو المنسي، ربما مجموعة ديال الناس المنسيين، ماشي غير في الحسنيه، في الرجاء دكادير، في انزا، في الخيام، في نزكان، في تارودان، في زنيت. ما كاينش شي فريق اللي تيهتم بالقدماء اللاعبين والمسيرين الا الفرق ديال الدار البيضاء. صافي. الفرق ديال الدار البيضاء هما اللي تيهتموا باللعابه ديالهم بالدرجة الاولى، الوداد والرجاء والطاس والبرنوسي، هادو تيهتموا بالقدماء اللاعبين. نعم. والمسيرين ديالهم. نعم. وقدماء وحتى المنخرطين. نعم. أنا ما عدا هادوك ما كان حتى شي فريق في المغرب اللي تيهتم بالقدماء ديالو. سي محمد بوحمامي سامحه بزاف، كنصبح ربي تنميرت يمسي عزانينا على الضغط من اخر رغم انه. السلام عليكم. وعليكم السلام. Radio Plus, plus qu'une radio. في خضم هذه الأزمة الصحية ينبغي للمقاولات التكيف مع الوضع وتوفير ظروف عمل آمنة للمستخدمين.